عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في التوتوريال هذايا التوتوريال الثالث. دونك كنا في المرات الفايتين شفنا كيفاش لا كرياسيون دي كونت، شفنا اوسي لي فيلتر كيفاش نعملو دي فيلتر باش جوست ناخدو لي دوني اللي حاجنا بيهم بوغ اناليزي. والمرة هذه باش نبداو بشوية بشوية نشوفو اشاك فوا دي رابور اللي في جوجل اناليتيكس يخولولنا كوننا نعملو الاناليز. دونك كان تتذكروا المرة اللي فاتت بدينا عملنا ان بتي تور دانترفاس في الكونت ديمو اللي هو جوست يسوفي ديكرير في الموتور دو ريشيرش تاع جوجل جوجل اناليتيكس ديمو اكاونت ولا كونت دو ديمونستراسيون. دونك كليكيو على اللين هذا اللي هو باش يعطينا اللين باش يهزنا للديمو، تلقاه هوني accéder au compte de démonstration. هو déjà محلول mais juste pour démonstration ici donc نمشيو له direct لهنا. donc voilà هوني هذيا كما فسرنا المرة اللي فاتت هي l'accueil تلقاو فيها généralement des données اللي هما en temps réel. donc هوني قاعدين تشوفوا chaque seconde شنو l'utilisateur اللي قاعد يدخل قديه موجودين actuellement يعني على السيت ويب تاع جوجل ميرشاندايز ستور اللي هو سيت ويب ريال موجود بالحق وتابع جوجل يبيعوا فيه دي برودوي، وهذوما سي دي دوني ريال. دونك كيما تشوفوا لهنا les utilisateurs actifs توا على السيت هما 45 utilisateur. دونك هوني نبداو بشوية بشوية نشوفوا أول حاجة شنية معناها لي سيمي هذوما معناها الجارغون تاع جوجل اناليتيكس. دونك premièrement عندنا les utilisateurs اللي هما لي زوتيليزاتور بلغة أسهل لي فيزيتور معناها الناس اللي قاعدين يجيو للسيت ويب نتاعنا. بون هوني شيفر دافير هذا سورتو معناها تو سكي اي كوميرس ولي سيت اللي يبيعوا اون لين. هوني تو دو كونفرسيون معناها قداش من الناس عملوا لاكسيون سويتابل اللي هي باغ اكزومبل شريو برودوي ولا ils ont soumis un formulaire donné. دونك لهنا تو دو كونفرسيون يعطينا قداش بورسنتاج من الناس هذوما اللي زارونا قداش من الناس عملوا الكونفرسيون. السيسيون هي كيما نقولوا اي شخص يدخل معناها السيت ويب قداش يقعد في السيت ويب هذاك وقت. دونك سيسيون جينيرالمون دوري هي 30 مينوت باغ ديفو. دونك كيفاش نشوفوا التوقيت اللي حطيناه باغ اكزومبل السيت ويب نتاعنا ولا السيت اللي حاشنا بيه قاعدين نخدموا عليه. دونك نمشيو ادمينستراسيون ومن بعد عندنا information de suivi. في l'information de suivi فما paramètres de session دونك session اللي كنا نحكيو عليها. دونك هوني كيما تشوفوا ماهيش واضحة مليح خاطر هوني on n'a pas les droits باش on modifie la durée de la session خاطر السيت هو متاع جوجل ميرشاندايز ستور عندنا الحق كان droit de lecture دونك ما نجموش نموديفيو. دونك vous voyez لهنا عندنا heure 0 عندنا minute 30 minutes. دونك chaque 30 minutes دوب ما توفى 30 minutes هذيك يتولي يقولش عليها فما une nouvelle session. دونك هذاك كيفاش يصير الكونت نتاع لي سيسيون بصفة عامة. دونك نرجع وهوني l'astuce الموجودة سواء تنزل يعني على ليكون لهنا باش pour accéder à un rapport عندنا personnalisation نحنا كنا في temps réel. دونك نجمو سواء temps réel vue d'ensemble ولا accueil. دونك accueil هي الفيو سومير نتاع التون ريال اللي موجود توا. دونك هذوما دو فاسون. دونك نرجع وين ما كنا لهنا وفما الفاسون الاخرى هي باغ اكزومبل حاجنا بان رابور بيان ديتيرميني ونحبو نمشيو له ديريكت من غير ما نقعدو نلوجو وين موجود اودينس اكيزيسيون اتسيتيرا. باغ اكزومبل انا نحب نلوج على الموبيل حاجتي بدي دوني على الموبيل. دونك جوست نكتبو موبيل جينا اودينس موبيل اباري. هذوما باش نشوفوهم en détail بشوي بشوي. Donc, c'est juste la façon comment chercher un rapport donné. Donc, soit on élargit comme ça, on chauffe le rapport et hash nabi, soit on y rechercher dans les rapports ou là où je veux le rapport les hash nabi. Donc, نبداو أول rapport اللي هو temps réel. Donc, نمشيو vue d'ensemble. وهوني تشوفوا هذا c'est un rapport dédié temps réel. معناه tout ce qui se passe en temps réel on le voit donc clairement. عندنا هوني الديفايس عندنا les pages actives عندنا les sites اللي يبعثونا الترافيك معناه شكونهم هاللي سيت هذوما. عندنا les réseaux sociaux زادا وعندنا les lieux منين جايين هذا الكل.
mots-clés les plus courants. Donc هذوما حاجات باش نشوفهم en détail ان شاء الله من بعد، mais تو juste قاعدين نكتشفوا بشوي بشوي في الانترفاce. Donc هوني plus en détail باش نشوفوا les zones géographiques. Donc vous voyez هوني عندك United States أمريكا، donc لهنا utilisateur actif 11 بالpourcentage. Donc في Google Analytics tout est détaillé, donc vraiment il y a beaucoup de détails. وتشوفوا هوني بالضبط منين جانا الفلux معناها نتاع les utilisateurs en temps réel. Donc هوني بالكارت وتشوفوا les utilisateurs actifs مكثرهم من أمريكا، puisque Google Merchandise Store اللي هو السيت تاع جوجل اللي يبيع دي برودوي بازي aux États-Unis. donc الأكثرية يجيو من les États-Unis. donc هوني تشوفوا التقسيم donc بالريبارتيسيون تاع les utilisateurs actifs. هوني تبدلت كيما تشوفوا donc المكسيك اللي هي في الحدود، donc ça fait du sens. من بعد باش نمشيو نشوفوا source de trafic. donc هوني في source de trafic شوفوا donc non اللي هي ça veut dire vous voyez هوني support ما فماش support و source هي direct. direct ça veut dire الإنسان هذاك soit il a tapé l'adresse directement في البار d'adresse معناها حط www site web etc دخلوا directement، ولا محطوط السيت هذاك في الفافوري donc تعديله directement. هذاك c'est ce que ça veut dire direct. وفما زاد كتاب de campagne mal paramétrée. donc campagne ما عملناهاش paramétrage باهي، donc on n'était pas capable de la suivre. هوني يحطهن donc في الديريكت non direct. donc support source تو تستانسوا بهم شوي بشوي، هذوما باش نحكيو عليهم ان شاء الله من بعد في الاكيزيسيون. donc هوني الرابور هذا يحكي en détail على الحاجات هذه. donc الباقي كله هذوما دي رابور اللي نورمالمون في الفيو دونسومبل نراوهم معناها دون فاسون سومير. واللوجيك نتاع كل رابور كونه فما الفيو دونسومبل هي تعطينا سومير، وفما ديتاي اللي هو هذوما. دونك كل إليمون في الفيو دونسومبل تلقاوه ديتايي في شاك رابور لهنا. دونك هذايا طون ريال، وطون ريال نرجعو للفيو دونسومبل لهنا. دونك طون ريال يسمح لنا باش نشوفو سورتو اسكو لي فيلتر اللي كيما عملناهم المرة اللي فاتت باغ اكزومبل اسكو ça a été bien appliqué ou pas. دونك اسكو هاللي فيلتر هذوما نظفولنا الفلو نتاعنا. باغ اكزومبل انا ما نحبش كي كونيكتي واحد من الشركه نتاعي باغ اكزومبل ما نحبوش يظهر في لي دوني هذو نتاع طون ريال، خاطر il va biaiser معناها الدوني نتاعي مش باش تكون صحيحه 100%، خاطر سوا باش تكون غونفلي خاطر الناس هذوما معناها زادوا في الحساب نتاع لي زوتيليزاتور، وانا نحب جوست فلو يبدا واضح نتاع لي زوتيليزاتور اللي هما لي كليون الحقانيين ولا لي بروسبي الحقانيين نتاعي. دونك هوني طون ريال فاسون افيكاس برشا باش تشوف تو لي تيست نتاعك باش تشوف اسكو سا فونكسيوني لي فيلتر اللي حطيتهم. باغ اكزومبل سي جو فو اكسكلور des utilisateurs qui viennent de l'Inde، نعمل filtre je fais l'exclusion تاع l'Inde. donc كان نلقى هوني فما من les sources de trafic في الزون جيوغرافيك تلقى l'Inde، c'est que الفلتر نتاعي ما مشيش. دونك هوني الحكايه هذه فسرناها اخر مره في لي فيو. هوني ديما نعملو فيو تيست ومن بعد نابليكيوها على الماستر فيو باش نجمو نعملو الاناليز نتاعنا. دونك هوني لي زيفينمون هما بيان سور لي زاكسيون اللي يعتبروا ذات قيمه في السيت ويب نتاعنا. دونك هوني بويسك سي دي دوني دو جوجل اناليز دو جوجل ميرسور دونك لي برودوي دو جوجل. هوني تشوفوا يعني باغ اكزومبل اون ا كليكي سور ان برودوي، هذه سي اون اكسيون souhaitable. نحبوا الناس كي يدخلوا يشوفوا les produits ils cliquent interagissent avec. donc هوني les événements c'est ce que ça veut dire, c'est comme une interaction de valeur بالنسبة للسيت ويب هذاك. les conversions هما كيما نقولوا الثمرة نتاع les actions هذا، كونه par exemple il a acheté un produit il a ajouté des produits هذوما بقدرة ربي باش نفسروهم en détail. تو juste قاعدين نشوفوا نعملوا في دورة sommaire. donc هذا temps réel. توا l'audience هي كيما نقولوا باش نشوفوا لي ديتاي على لي فيزيتور نتاعنا، شكونهم هما، قداش الأعمار باغ اكزومبل ماسكولين فيمينين ايتترا. دونك جينيرالمون نبداو كالعادة بالفيو دونسومبل والبقية سي دي ديتاي من الفيو دونسومبل. دونك هوني فو فويي عندنا أول حاجة هي لا بلاج.
des dates. Donc, هوني تشوفوا la plage d'analyse هوني اللي هي du 1er au 7 septembre. هوني il faut faire très attention ديما ناخذوا les dates اللي حاجنا بيهم pour analyser. ما ناخذوش معناها des dates مثلا اللي ما عندناش un objectif وراء les dates هذوكم شنو نحبوا ناناليزيو بالضبط. Donc, par exemple, حبوا نعملوا comparaison من le 1er le 7 نتاع السنة نقارنوه par exemple soit la période précédente par exemple الجمعة التالي كيما نجمو نعملو par exemple année précédente. ديما هذا c'est très important في le monde de l'analyse كون نعملو une analyse basée sur l'historique. Donc شنيا صار en 2018 و 2019 شنيا صار. Donc est-ce que تحسنا est-ce que زدنا des produits زدنا des éléments جدد عملنا des campagnes marketing اللي هما خولوا كونوا معناها tendance تاع المبيعات par exemple طلعت ainsi de suite. Donc هوني الfonction comparée à année précédente وكان نحبوا نعملوا une période personnalisée نحطوا personnalisé ou نسيليكسيونيو البيريود اللي حاجنا بها mais ça sera plus rapide باش نوصلوا l'année précédente كون نعملوا هكا année précédente بعد appliqué. Donc هوني vous voyez اللي بالorangé عندنا 2018 و 2019 بالازرق. Donc هوني ماناش نبداو بالاناليز قاعدين نشوفوا juste les fonctionnalités. Donc نجموا par semaine نشوفوا شنو صار بالضبط ونجموا par mois. Par mois هوني c'est pas efficace خاطر on fait l'analyse sur 7 jours donc c'est pas pertinent de faire ça. Généralement on fait ça avec les semaines donc نشوفوا sur une semaine شنو اللي صار بالضبط وهكا chaque jour l'année محطوط. الفونكسيوناليتي الجاية هي les annotations. Créer une annotation. Par exemple, أنا le 7 septembre صارت حاجة ونحب كونه j'enregistre الحاجة هذيك معناها je mémorise avec une annotation. نكتب لهنا par exemple نجم نقولوا création d'un nouveau produit par exemple. ومن بعد نعمل enregistrer soit confidentiel اللي أنا برك نشوفها soit partagé. Partagé هوني معناها اللي عندهم l'accès للكونت جوجل اناليتيكس ينجموا يشوفوها tout simplement. دونك هذيك شنو معناها بارتاجي هوني مش نعمل انريجستري خاطر سا سير ريان مي تشوفوا لهنا تعطيك الكومباريزون زاده نتاع لي نوفو فيزيتور مع الناس اللي عمرهم ما جاو للسيت نتاعنا وعندك فيرسوس لي فيزيتور اللي رجعوا. دونك هوني زاده سا ايد اناليزي اسكو قاعدين نجيبوا في ناس جدد ولا قاعدين جوست on fait la rétention قاعدين نرجعوا جوست في العباد القدم. Donc هوني je vais expliquer un peu les métriques. نحيو الكومباريزون خليو جوست باش يبدا الجرافيك واضح. دونك لهنا نبداو utilisateur قلنا هما لي فيزيتور وكان تحبوا على اي معناها ديفينيسيون تلقاو هوني ديفينيسيون جوست تعديو هكا السوري معناها على الميتريك وتشوفوا دونك الديفينيسيون هوني utilisateurs qui ont initié au moins une session dans la plage de date sélectionnée. Donc في اي plage de date اللي هي هوني sélectionner الناس اللي عملوا au moins une session يسميهم des utilisateurs. nouveau هما الجدد des sessions كما قلنا معناها هوني nombre total c'est vrai يقول لك et la période pendant laquelle l'utilisateur est actif كما فسرنا قبيله اللي هي par défaut في جوجل 30 minutes. après ça عندنا page par session. donc فك السيسيون هذيك بيدها قداش جينيرالمون en moyenne حلوا الناس من page وعندنا زاده les pages vues. Donc, les pages vues, les pages qui ont été affichées, il s'agit du nombre total de pages consultées. Donc, les visites répétées d'un internaute sur une même page sont prises en compte. Donc, حتى les visites اللي يتعاودوا على même page راهم محسوبين زاد. Donc, هوني nombre de sessions par utilisateur, un peu le détail. هذوما زوج دو ميتريك مهمين برشا زاد. عندنا taux de rebond اللي هو كونه l'utilisateur دخل السيت ويب نتاعك la page, peu importe, ce qu'on appelle page d'atterrissage ou la landing page, il suffit de على الباج نتاعك وما عمل حتى انتراكسيون معناها ما كليكيش ما عملش انتراكسيون هذيك سي ان rebond. d'où التو de rebond اللي هو هاي définition لهنا. donc taux de rebond pourcentage de session avec consultation d'une seule page de votre site au cours desquelles aucune interaction n'a été enregistrée. donc une session avec rebond dure 0 secondes. donc ما عمل شيء ما فماش انتراكسيون خرج من السيت ويب نتاعك. دونك هذاك سي ان rebond. وهوني باش ننبه على حاجه اللي هي تو دو rebond
ما لازموش يكون عالي عالي برشا. معناها ان تو دو rebond ما بين 60 80% يعتبر plus ou moins عالي. La bonne moyenne généralement c'est 40-60%. Une excellente moyenne entre 20 et 40. تحت le 20%, surtout تبدا 3-4%, là on commence à se questionner. Surtout le code نتاع JavaScript اللي حكينا عليه في les tutoriels اللي فاتوا. Est-ce que ça a été bien installé? Est-ce que الكود معناه ما كانش en doublant؟ خاطر كانوا en doublant باش نلقاو تود غوبون طايح برشا برشا، وهذه من المشاكل اللي كومون برشا معناها في لي تو دو روبون في الجوجل اناليتكس. دونك لهنا تو دو روبون زاد سا ديبون من الناتور نتاع السيت ويب نتاعك. كي يبدا السيت ويب مثلا بلوج، سي نورمال كونه الانسان كي باش يدخل باش يقرا باغ اكزومبل ان ارتيكل وباش يخرج، ماهيش باش يصير فورسيمون ان انتراكسيون. دونك يبدا تو دو روبون عالي بالنسبه للبلوج، ماهيش حاجه الارمونت كيما مثلا يبدا تو دو روبون عالي برشا في سيت نتاع اي كوميرس ولا مبيعات. دونك لهنا كيما تشوفوا l'audience c'est très détaillé. تلقاو اللونج دونك l'anglais du West, Great Britain. تلقاو لهنا نتصور هذايا سي لاشين. تلقاو les pays, villes, donc c'est très très détaillé. تلقاو حتى les navigateurs. Donc les navigateurs, تلقى Chrome, Safari, il est très populaire خاطر l'Apple bien sûr. برشا des utilisateurs donc يستعملوه ولاو. Microsoft donc قاعد بشوي بشوي يتيح زاد في الأعوام الأخرى. عندنا les systèmes d'exploitation. Donc c'est très très détaillé, il y a beaucoup de détails sur les utilisateurs et c'est très bien fait. Donc نجمو نشوفوا لهنا Windows, Macintosh, Android. Donc le détail est là. Même la résolution d'écran, système d'exploitation, هذه pour le volet mobile. Donc اليوم شفنا une bonne partie بالنسبة للرابور temps réel et le rapport audience. المرة الجاية إن شاء الله باش نزيدو ندخلو أكثر en détail، نكملو الرابور audience، ونزيدو نشوفو زادا les autres rapports اللي هما مهمين برشا. bien sûr اللي هما l'acquisition, comportement, conversion. باش يكونو فما d'autres remarques قبل ما نبداو l'analyse خاطر il faut comprendre les rapports avant de commencer les analyses. Donc إن شاء الله عجبكم التوتوريال هذايا. abonnez-vous على الشين يوتيوب باش يجيكم les vidéos directement quand ça sera uploadé. Et à la prochaine fois. Merci.